الحصه الفايته بدينا في الدومين ديفينيسيون، شفنا الحاله الاولى والحاله الثانيه. دابا نشوفوا الحاله الاولى اللي شفناها هي البولينوم، فونكسيون بولينوم. الحاله الثانيه فونكسيون راسيونيل. بالنسبه للحاله الثالثه والرابعه وهي لي راسين او لي فونكسيون اللي كيكون فيها الجذر لتحت. الوغ غنبداو بلي راسين حيت كيكون عندنا الجذر. كنعرفوا ان في الرياضيات ان وسط الجذر خاصو يكون بوزيتيف، يعني هاد اكس هذا خاصو يكون اما كيساوي صفر ولا واحد ولا جوج ولا ثلاثه. امبوسيبل يساوي ناقص واحد ناقص جوج، يعني اكس مالو اكبر من الصفر، اكبر او يساوي، حيت قلنا يقدر ياخذ صفر واحد جوج ثلاثه صافي. يعني الا كان سالب الوسط امبوسيبل في الرياضيات. هادشي علاش جينا بهاد دومين دي ديفينيسيون، يعني فاش معرفه هاد اكس هادي معرفه في صفر بلس لانفيني بحال هاد ليكزومبل اللي خدمنا دابا. الوغ عندنا بي دو اكس كيكون اكبر او يساوي اكس. الوغ نديرو شي اكزومبل باش نفهمو مزيان كيفاش كنخدمو بهاد الدومين ديفينيسيون. عندنا اف دو اكس كيساوي لنا جذر ديال اكس ناقص 4. سي بيان. اكس ناقص 4، هاد اكس ناقص 4 خاصها تكون بوزيتيف صافي، خاصها تكون موجبه. يعني اشنو كنديرو الدومين ديفينيسيون دي اف اف، كتكتب البروف، كتحل لي زاكولاد اكس ابارتيان ا ار فليش، وكتحط هنايا، وكتحط هنا الاسيرسيون ديالك، العباره ديالك. عندنا هنايا العباره اللي الوسط هي اكس ناقص 4. هاد اكس ناقص 4 خاصو يكون اكبر او يساوي صفر. شي سامبل سهله بزاف، اكس ابارتيان ا ار فليش ديالنا هاد 4 الا جبناها لهنا تولي بوزيتيف، يعني اكبر من 4. الوغ هاد اكس هادي خاصها تكون اكبر او يساوي 4 صافي، يعني ستريكتومون او ايكال ا 4، يعني ان هاد اكس هادي خاص تكون كبر ولا كتساوي 4. تقدر تاخذ 4، الا خدات هنا 4، 4 ناقص 4 صفر، سي بيان. الا خدات 5، 5 ناقص 4 1، مزيان راه موجب. 6، 6 ناقص 4 اكسيتيرا موجب. 20، 20 ناقص 4 كيبقى موجب. ولكن ما يمكنش انها تاخذ لنا بحال 3 2 1، امبوسيبل صافي. يعني هاد اكس خاصو يكون اكبر او يساوي 4. الا خدات لنا 3، 3 ناقص 4 ناقص 1، ناقص 1 ما كيكونش فيه شي. دونك هنايا الدومين ديفينيسيون ديالنا شحال كيساوي لنا؟ يعني من 4 حتى بلس لانفيني صافي. كنديرو من 4، يعني يقدر ياخذ من 4، 4 5 6 7 حتى بلس لانفيني. يعني هنا هاد اكس هادي يقدر ياخذ قيمه من هاد القيم هذا راه صحيحه. الا خدا شي قيمه بلا هاد القيم هذه امبوسيبل، راه خطا. دابا حنا كنخدموا سور ار، ماشي يفهم عليكم شي واحد يقول لكم سور سي. سور سي راه نومبر كومبلكس هذوك مازال ما كتقراوهمش بالقرا، كنقراوهم دابا دخلوا لهم. ولكن في الفونكسيون ما كتقراوش هذاك النومبر كومبلكس. فونكسيون كتقراو غير سور ار. يعني هنايا الا كانت 3، 3 امبوسيبل، 5 6 7 سي بيان. يعني الدومين ديفينيسيون ديال هذا حنا جبناها من 4 بلس لانفيني. دابا نشوفوا عندنا هنايا فونكسيون سامبل. وكان كانت فونكسيون دو دوغري 2، يعني انها فيها او كاري، نخدموا ديك اللي فيها او كاري. الا كان فيها سامبل كتخدمها عاديه ما فيهاش او كاري عاديه. اما الا كان فيها او كاري شنو كدير دلتا. الوغ نديرو شي اكزومبل هنايا بالنسبه لدلتا. الوغ صور عندنا جذر اكس او كاري ناقص 5 اكس زائد 6، سي بيان. الوغ كتجي نتايا هاد الوسط هذا خاصو يكون موجب. اشنو كدير له؟ كدير تي دو اف شنو كيساوي لنا؟ حل لي زاكولاد اكس ابارتيان ا ار، كتحط الفليش ديالك وكتحط هنايا كتحط الاسيرسيون ديالك، العباره ديالك اكس او كاري ناقص 5 اكس زائد 16 خاصها تكون اكبر او يساوي صفر، سي بيان. كنحاولوا ان نحلو دلتا. هنا راه اكبر ويساوي، نحلو دلتا عادي. يعني دلتا شحال كتساوي لنا؟ قلنا في دلتا ديما كنحطوا ا في الجنب شحال كتساوي، بي شحال كتساوي، سي شحال كتساوي. ا شحال كتساوي لنا؟ واحد. بي شحال كتساوي؟ ناقص 5. سي شحال كتساوي؟ 6، سي بيان. عندنا هنايا بي او كاري وهي ناقص 5 او كاري هي 25، سي بيان، فوا 4 في 6 في 1 صافي. 4 في 6 في 1 ناقصين، عفوا ناقص 4 في 6 في 1 شحال كتساوي لنا؟ إلا جينا 6 في 4 هي هذيك 24، 25 ناقص 24 شحال هي؟ 1، يعني 1. يعني دلتا شحال ساوات لنا؟ 1. يعني هاد واحد مالها موجبه. الا كانت موجبه يعني انها عندها جوج حلول، اكس ا و اكس 2، عندها جوج غاسي صافي، عندها جوج حلول. الحل الاول والحل الثاني. الحل الاول شكون هو؟ هو ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج ا.
الحل الثاني هو ناقص بي ناقص جي در دلتا زائد جوج ا اكسيتيرا. حنايا هنايا اكس ان تطبيق عددي. الوغ هنا ناقص بي هي ناقص 5 مع ناقص هي 5. هادشي راه ساهل. 5 زائد جي در واحد هي واحد زائد واحد صافي على جوج ا هي واحد. 5 زائد واحد هي 6. 6 على جوج شحال كيساوي 3. اكس جوج شحال كتعطينا 5 ناقص واحد على جوج شحال كتساوي 5 هي 4 على جوج كتساوي لنا جوج. يعني عندنا جوج حلول هما 3 و جوج. 3 و جوج. دابا كنديرو نحطوهم في الدومين ديفينيسيون ديالنا. نمحيو نتاكدوا ان هذه صحيحه. بلاصه ما تراجع هادشي كتاكد اشنو عندنا. كدير ا هو هذا فوا الحل الاول في اكس 1 فوا الحل الثاني في اكس 2 خاصو تلقاه كيساوي سي. الا لقيتيه كيساوي سي عرف ديالتا صحه. عندنا هي واحد. الحل الاول هي 3. الحل الجوج هو جوج. واحد في 3 3 في جوج هي 6. 6 هي سي. ها هي يعني هاد ديالتا اللي خدمنا صحيحه بلا ما نراجعو. كتخدم هاد لي ميثود هادي صافي. الوغ قلنا جوج حلول نكتبوهم هنايا هما شحال كاين جوج و 3 يعني جوج و 3 صافي جوج حلول. الوغ نمحيو هنايا. الوغ الا لقيتي جوج حلول اش كيعني هذا؟ كاين هنا جوج حلول ماشي كيتكتبوا اكس ايكال لا كيتكتبوا على هذا الشكل هذا صافي. يعني جوج حلول ديما هنايا حيت تلقى الا لقيتي جوج حلول في ديالتا حيت كتلقى جوج حلول كنديرو شنو كنديرو جدول. رسم لي الجدول ديالك. تقدر ما ترسمش جدول. حنا من الاحسن نخدمو جدول. ها نتوما كنحطو اكس هنايا كنحطو هنايا ا اكس او كاري زائد بي اكس زائد سي. هذا هي الكور هذا ناقص وهنا بلس لانفي. هذا هي الكور. الحل الاول الحل الثاني حيت كنلقاو دلتا جوج حلول صافي. اشنو كنديرو هكا شي سامبل. كنديرو هنا اشاره ا سين كتبوها سين اشاره ا هنا عكس اشاره ا يعني موان ا وهنا ا صافي. يعني شنو كنديرو هنا كنديرو اشاره ا وهنا عكس اشاره ا صافي. اجي نطبقوا هذا الكور هذا بالنسبه لهذا ليكزومبل هذا اللي هنا. الوغ غندير هنايا عادي هكا تكتب البروف رسم له بحال هكا اكس موان لانفيني حتى لبلس لانفيني. الوغ الحل الاول شكون هو جوج. الحل الثاني شكون هو 3. الوغ نديرو هنايا سي بيان. الوغ نسدو بحال هكا. الوغ نكتبو هنا المعادله ديالنا شكون هي اكس او كاري ناقص 5 اكس زائد 6. هنا السين ديال شحال عندنا كيساوي واحد بوزيتيف موجب يعني زائد اشاره اشاره موجب. وكان عندنا هنايا ناقص اكس هنايا ناقص اكس او كاري غنديرو ناقص صافي. هنا عكس اشاره عندك زائد هنا اش كيكون ناقص. سي بيان كنديرو نحولو هادشي لمجالات. ديما هاد السالب هذا ما كيكونش في المجال ما كنحطوش في المجال صافي. ما كيكونش داخل غير البوزيتيف اللي كيكون داخل صافي. عقلوا عليا في الدومين ديفينيسيون هاد السالب ما كندخلوش يعني كنكتبو على شكل هكا موان لانفيني هكا دي دو اف شحال كيساوي لنا من موان لانفيني حتى لجوج صافي. هاد جوج كنسدوها. علاش كنسدوها علاش جوج كتدخل معاها لان عندنا هنا اكبر او يساوي صافي. وكان عندنا اكبر قطعا غتكون في الجهه الاخرى. الوغ من هاد الجهه الوغ غنديرو اونيون ديالنا هكا وحتى هذه نسدوها على 3. علاش ما دخلناش جوج و 3 هنا لان عندنا موان عندنا ناقص هنا ما كيدخلش صافي. ما دخلناهاش في الدومين ديفينيسيون. يعني ما بين جوج وما بين 3 كيعطينا عدد سالب وحنا بغينا يكون عدد موجب. يعني حنا بغينا الموجب اما السالب راه امبوسيبل يكون داخل سالب صافي. هنايا وهنايا بلس لانفيني. سي بيان ها هو الدومين ديفينيسيون ديالنا خدمنا بالنسبه للدرجه الثانيه. الوغ نشوفوا دابا الحاله الرابعه كما كنشوفوا حيت كيكون عندنا الفونكسيون هنايا بي دو اكس على جذر كي دو اكس. الا كان عندنا الجذر لتحت اشنو كنديروا؟ الوغ نمحيو هذا ونكملوا. الوغ نمحيو هادشي. الوغ شوف معايا شوف نمحيو هكا. الوغ بالنسبه لهاد البارتيكال كما كنشوفوها كتكتب على شكل بي دو اكس. بي دو اكس تي ان بولينوم مقسومه على جذر ديال واحد الوسط ديال البولينوم كي دو اكس سي سامبل. الوغ هنايا شنو عندنا؟ كنعرفوا ان الوسط ديال جذر خاصو يكون كيخالف الصفر يعني كي دو اكس ماشي عفوا وسط الجذر خاصو يكون اكبر او يساوي 0 اكبر
او يساوي صفر. وكنعرفوا ان التحت ديال فونكسيون راسيونيل اشنو قلنا التحت خاصو يكون كيخالف الصفر. يعني جي ديال كيو دو اكس كتخالف الصفر، يعني كيو دو اكس مالها خاصها تخالف الصفر، يعني كيو دو اكس مالها خاصها تخالف الصفر. الا تجمعوا هاد الجوج هادي كبر من الصفر او كتساوي او كتخالف الصفر، يعني كيو دو اكس مالها خاصها تكون اكبر قطعا ستريكتومون هنايا ستريكتومون بوزيتيف، يعني ستريكتومون بوزيتيف اكبر قطعا من الصفر، يعني ستريكتومون يعني موجبه قطعا. الوغ نديرو بوتيت اكزومبل باش نفهمو هادشي. الوغ نمحيو هذا، نتمنى انكم فهمتوا هاد الكور هذا في سامبل. نديرو اكزومبل باش فهم. اف دو اكس كتساوي لنا نديرو اكس بلس 7، هذا سي ان بولينوم مقسوم على جذر ديال اكس ناقص 3 اكزومبل. الوغ هنايا شنو كنديرو؟ كنحطو الدومين دو دي اف ديالنا شحال كيساوي لنا اكس ابارتون ار فلاش، وكنحطو هنايا العباره ديالنا اللي كتكون هنايا كما كنشوف كيو دو اكس اللي وسط الجدار اكس ناقص 3. اشنو كنديرو لها؟ اكبر قطعا من الصفر. سي بيان. يعني هنايا جينا نحلوها نقولو تساوي اكس ابارتون ار فلاش اكس، هي جبنا 3 لهنا غتولي اكس اكبر من 3. الوغ هنايا اكس اش خاصو ياخد؟ خاصو ياخد واحد العنصر كبر قطعا من 3، حيت كان اكبر ويساوي كنا كنقولوا يقدر ياخد 3 4 5. هنا لا، هنا غادي ياخد 4 و5 و6 و7 و8 اكسيتيرا، ولكن ما ياخدش 3 و2 و1 وناقص 1 و0 اكسيتيرا. يعني هنايا الدومين دو ديفينيسيون ديالنا شحال كيساوي لنا 3 بلس لانفيني. سي بيان. هنايا كنحلوا القوس ديالنا. علاش كنحلوا القوس ديالنا؟ اكبر قطعا، وكان اكبر ويساوي كنسدوا القوس ديالنا. الوغ نتمنى لكم حد موفق في الدراسه ديالكم، ونتمنى لكم فهمتوا هذا البارتي مزيان. نتلاقاو في كور جديد ان شاء الله.